صباح الخير واهلا بيكم من امريكا معايا. طبعا من امبارح بالليل وانا عمال يعني ايه اشيل في تعليقات واعمل بلوكات وحاجات كده كتير. طبعا يعني يمكن الناس اللي بتدخل عليا لاول مره في الصفحه عندي مش عارفيني، مش عارفين طريقتي، مش عارفين توجهاتي، فانا عذرهم. لكن بقى اللي انا استغربت له امبارح ان ناس ايه من الناس اللي يعني بتتابعني بداوا يكتبوا لي تعليقات ايه: احنا ما كناش فاكرينك كده، احنا كنا فاكرين الصفحه دي لكل الناس. لمجرد ان انا طلعت امبارح عملت حلقه وبقول للناس يعني ايه، عملت لايف وبقول للناس ما تنتخبوش زهران مهمداني لانه شخص توجهاته شيوعيه ماركسيه، وكمان ان هو كان بيطلع في احد المؤتمرات الانتخابيه بتاعته بيدعم المثليين وخلافه. فانا ضد ده، لان انا شخص عندي مبادئ، يعني انا شخص مبادئي واضحه. ونشكر ربنا من ساعه لما طلعت على السوشيال ميديا بقالي يعني 4-5 سنين دلوقتي مبادئي ما اتغيرتش. انا واحد عندي اتجاه واضح، واتجاهي باين في فيديوهاتي وفي البوستات بتاعتي اللي بنزلها. انا راجل محافظ، وده نتيجة ان انا راجل اتربيت في الشرق الاوسط وعندي فكر محافظ. وزي ما بيقولوا كده المبادئ لا تجزأ. فانا راجل عندي مبدأ، ومبدئي واضح وصريح، وحضرتك بتيجي بتسمع الكلام بتاعي بتشتريه، عجبك اوكي، ما عجبكش خلاص. فطبعا الناس مش عاجبها ازاي ان انا اقول ان انا ضد واحد مرشح لمجرد ان هو قال عن نفسه ان هو مسلم. انا يا جماعه هنا في القناه عندي لا بناقش ديانات ولا ليا دعوه بالدين. دي قناه مش قناه دينيه ولا قناه موجوده لحوار الاديان، لان انا اتفاجئت امبارح ان الناس في البوستات بتتكلم في الدين وبيخبطوا في بعض. حتى كان في صوره نزلتها امبارح لزهران مهمداني امبارح وهو في البرايد بريد او في احد مواكب المثليين، وقلت يا جماعه يعني الراجل ده ازاي انا اترست واحد يعني بيدعم المثليين في المواكب بتاعتهم؟ لان هو عارف انت في مبدا كده في السياسه بيسموه الميكافيليه نسبه لواحد اسمه ميكافيلي. يعني ده واحد بيتكلم بيقول ان الغايه تبرر الوسيله. يعني لو انا مثلا هسرق بس هدي جزء من الفلوس بتاعتي دي للفقراء، فده فاهم السرقه حلال. لو انا هقتل واحد لمجرد ان ده بيختلف معايا في الافكار، فطالما مش مشكله، ما انا بحمي المجتمع من شره فاقتله عادي. فدي فكره الغايه تبرر الوسيله ببساطه شديده جدا يعني. فطبعا انا واحد من الناس انا ضد فكر الميكافيلي. الراجل ده كان كل كلامي اللي انا قلته امبارح عنه في اللايف ما اتكلمتش عنه كشخص توجهه الديني ايه، لان دي حاجه تخصه هو شخصيا، ما تخصنيش انا في حاجه خالص. لكن انا اتكلمت عن توجهاته الاقتصاديه والسياسيه وقلت ان فيها خطر. طبعا الناس شخصنوا الموضوع وخدوه ان انت ازاي تقول كده، وان هو ده نجاح اللي مش عارف ايه. انا مش فارق معايا هو ينجح او ما ينجحش. فكده نيويورك هي اكتر بلد هتتاثر يعني بيه، لان هو على منصب عمده. ولكن انا قلت امبارح في الفيديو بتاعي ان نجاح شخصيات ليها توجهات ماركسيه او لها توجهات شيوعيه ده خطر بشكل عام، ان يكون في حد في اي لوكال او فيدرال جفرمنت عنده افكار زي كده، لان هي افكار ثبتت فشلها على مستوى العالم كله، ومش حاجه يعني انا بخترعها. لكن الكلمتين بقى اللي انا طالع اتكلم عشان اقولهم يعني ان هم ايه: نمره واحد، انا شخص جمهوري محافظ، عشان تبقى عارف توجهي من الاول. انا شخص جمهوري محافظ، ولكن مش معنى ان انا جمهوري محافظ ان اي حد جمهوري هيقول اي حاجه هتعجبني. انا ليا فكري وليا رايي الحر. يعني ايه؟ يعني انا راجل مثلا كنت في الحمله الانتخابيه بتاعه ترامب وكنت بدعم ترامب، لكن لو ترامب طلع قال حاجه ضد مبادئي وضد افكاري مش هوافق عليها. مش هقول له برافو، مش هقول له فيري جود، لا، هقول له لا انت غلط، وهطلع فاقول في فيديوهات بتاعتي انه غلط. ايام ما كان بايدن رئيس الجمهوريه، رئيس الدوله، وانا كنت حتى لسه ما دخلتش بشكل يعني اوفيشيال في الحياه الحزبيه او في الحياه السياسيه، ولكن كان ليا توجه وقلت لا انا مش عاجبني افكاره ومش عاجبني اللي بيقولوه، وطلعت انتقدته اكتر من مره. فاذا كنت انتقدت جو بايدن وانتقدت باراك اوباما وانتقدت كل الناس اللي افكارها مش عاجباني، مش هنتقد واحد دخل على منصب عمده مدينه؟ اكيد يعني كبروا دماغكم شويه. فده طبيعي. والقناه بتاعتي انا عاملها عشان اتكلم فيها براحتي. فلو انت مش عاجبك الكلام اللي انا بقوله اتس اب تو يو، انا بحترم رايك، بس مش هتصادر عليا وتيجي تقول لي قول ايه وما اقولش ايه. لا،
لازم تبقى انت فاهم دي. انا اتقبل كل الاراء، ورايك لو انا شايف ان رايك صح انا هسمع له وهتجاوب معاه، لكن لو شايف ان رايك مخالف لافكاري ومخالف للي انا عايز اقوله، الدستور الامريكي كفل لي حريه التعبير، فانا بقول براحتي وبتكلم براحتي. زي الناس اللي طالعين امبارح يقول لك انت مش المفروض ان انت تقول، انت المفروض انك لا، ما فيش حضرتك مش هتيجي تقول لي المفروض اقول ايه وما اقولش ايه. انا بقول اللي انا عايزه، وحضرتك اللي انا بقوله ده تسمعه، لو عجبك اوكي، مش عاجبك بضاعتي اللي انا ببيعها على السوشيال ميديا ما تشتريهاش. جايين بقى الناس اللي بتقعد كل شويه تطلع تقول لي ايه هو انت بتتكلم ليه، انت ايه مؤهلاتك، انت ليه امكانياتك. انا مش هقدم السي في بتاع لكل الناس اللي متابعاني من زمان عارفين انا مين وبعمل ايه وعايش فين وظروفي ايه. فانا مش هطلع كل شويه اقول للناس ايه اصل انا راجل حصل على درجه مش عارف الماجستير في ايه، ولا راجل حاجه. مش هقعد بقى اقدم السي في بتاع لكل الناس. انا بقدم فكره في حلقه بعملها، الفكره بتاعتي لطيفه عجبتك تمام، ما عجبتكش تمام برضو. انا بحترم كل الناس وبحترم كل الاراء. غير مسموح بالمره لاي حد انه يدخل يشتبك مع الناس في التعليقات، او ان الناس تسب بعضها او تسب اديان بعضها. ده غير مقبول بالمره عندي في القناه، حتى لو كان الشخص ده انا مختلف معاه فكريا وسياسيا. بتكلم في السياسه لان السياسه تقبل النقد، وتقبل ان احنا ممكن ننتقد بعض وممكن ان احنا نختلف سياسيا. لكن الاديان دي حاجه كل واحد الدين بتاعه ليه قدسيته، وكل الدين ليه احترامه، كل معتقد ليه احترامه. انا بتعامل في شغلي مع ناس مسيحيين ومسلمين وهندوس وناس اثيست اللي هم ما لهمش ديانه خالص، وعندي كل الناس في شغلي وجيراني وفي كل حاجه، وبحترم اي معتقد لان المعتقد ليه قدسيه عند صاحبه ايا كان هو ايه. ولكن السياسه حملت اوجه، احنا نتفق ونختلف ونقول انا معاك وانا مع فلان وانا ضد فلان، براحتنا مفيش مشكله خالص يعني. بس فاجان فوز زهران ممداني خطوه غلط. الناخبين هيعرفوا قيمتها بعدين، وهيعرفوا الرونج ديسيشن اللي خدوه بعدين. وده مش كلامي، ده كلام ناس انا اعرفهم شخصيا عايشين في نيويورك وفي السياسه كمان بالمناسبه. يعني في منهم ناس يعني على صله وعلى قرابه مني جوه السياسه واحتكوا بيه شخصيا، وبيقولوا لي ان هو شخص فعلا نوت كواليفايد ان هو يمسك البوزيشن. فا anyway الايام هتثبت بقى اذا كان هو حلو ولا وحش، كواليفايد نوت كواليفايد، دي قصه بقى هيثبتها هو بكفاءته او هتثبتها عدم كفاءته. ولكن اللي انا اقدر اقوله لحضرتك هو حاجه واحده بس، ان انا شخص ليه قناعات وليه توجهات بتاعتي الشخصيه بتكلم فيها في قناتي. برحب بكل الناس، برحب بكل التعليقات الايجابيه والسلبيه، طالما لا ما فيهاش اي نوع من انواع التطاول او ما فيهاش اي نوع من انواع الغلط. اي حد بيتطاول او بيغلط مكانه مع الاسف مش عندي، مش على الصفحه بتاعتي، وهيكون نتيجته ببساطه خالص. انا ما بشتبكش مع حد في التعليقات ولا بشتم في حد، انا بعمل بلوك بس. انا امبارح عملت كميه بلوك محترمه ما عملتهاش من ساعه لما فتحت القناه دي. فيعني anyway حبيت اصبح على حضراتكم، وكان لازم التنويه ان الناس من فضلكم اللي موجودين كلهم على الصفحه حوالي، احنا تقريبا وصلنا تقريبا حوالي 50,000 غير المتابعين اللي هم مش سبسكرايبرز. فالناس يعني كل الناس بتتعامل مع بعضها. يا ريت يكون العنصر الاساسي هو الود والاحترام المتبادل. بشكر حضراتكم جدا لسعة صدركم، وكان معكم ايمن من امريكا.